تقول أنت هذا؟ نعم، كان قد بين دليل قوية هناك كيف بأن هناك فصاحة. أظن الأهمية عند أهل المدارس للغة الإنجليزية، فلماذا يدرسون الكتب الدينية بالعربية؟ أهميتها أكثر. لا أقول هذا، هذا واجب على المدارس الدينية أن تكون أهمية عندهم للغة العربية، ولكن اللغة الإنجليزية ليس واجبا عند المدارس العصرية. واجب عند المدارس لكن ليست أهمية اللغة العربية. أنا قد أريد أن أفهمكم للغة الإنجليزية أهميته في درجين. أنتم فقط تدعون نحن ندرس اللغة الإنجليزية كي يأتون الطلاب في المدارس العصرية، ولكن إذا يدخلون في المدارس العصرية فقد تتركون تدرسون باللغة العربية أي فقط باللغة الكردية. يتم التحدث باللغة العربية في عديد من البلدان.